قاعدين تشوفوا في الخيط الاحمر بين حوايج le bébé. هذه normalement كل algérienne تعرفها. هذه من بين الحوايج تاع نناتنا وجداتنا بكري، العجايز اللي نقول لكم تحكموا فيها. كاين حوايج نقول لكم كملوا فيها، كاين اللي نقول لكم ام يضروا le bébé نحيوهم. Bon، هذا الطرف الاحمر كانوا يديروه جداتنا بكري كي تصا شحايقه le bébé. هذه الشحايقه هذه السبب تاعها انه ال bébé تالع des gaz، les gaz هادوك يعودوا يحبوا يخرجوا، donc صراح شحايقه. هذا الطرف الاحمر واش يدير علميا؟ نحطوه بين حواجب le bébé، بين عينيه presque. ال bébé هذا يولي يركز التركيز تاعو على هذاك الطرف الخيط الاحمر، parce que كنت تحطوه هنا خيط احمر راح تشوفوه بعينيكم، يولي يشوف معاه. Donc ال cerveau راح ينسى هذاك ال diaphragme اللي قاعد يدير في contractions باه يخرج les gaz، راح ينساه ويركز في الخيط الاحمر، وراح بالطريقة هذه تروح الشحايقه. اللي جربتها وصلحت لها تحط لنا commentaire. انا personnellement نديرها ساعات et ça marche.